اجيو معايا تبعوني للكوزينه. بغيت نديرو شي حرشات الكاسكروط. فهمتي، عندي السميده هنا، عندي الكاس ديال السميده، نزيد كاس واحد اخر، جوج كيسان، غنزيد واحد اخر. هاد ثلاثة كيسان ديال السميده، هاد الكاس هذا ديال العنبه. عندي نص كاس ديال الطحين ديال الزرع، نخلطو مع السميده ونغربلو. عندي معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، عندي شوية ديال الملحة بحال كتبقى على حسب الذوق، عندي بيضة، عندي 4 كاس ديال السنيده، بديت كتعجبني الحلاوة ديال الحلاوة، ما كتعجبنيش الحلاوة بزاف. وعندي نص كاس ديال الزيت. غنخلط هذا الشيء. عندي الياغوس طبيعي، بسم الله، نخلط هذا الشيء مزيان. عندي هاد الياغوس طبيعي انا غنديرو. عندي الحليب دافي، ولا خصني نزيد نخلط بهاد الشيء هذا، ولا خص الحليب غنزيد. بسم الله. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الزبيب، جبت واحد اللي كتجي جديدة زوينة بزاف. ما زدتش الحليب، داكشي اللي كفاني صافي. هو نخليها ترتاح شوية ونرجع معاكم. اخوان سمحوا لي، انا نسيت الخماره ما درتهاش، انا غنديرها جوج خمارات، 8 غرام ديال 16 غرام. نخليها 5 دقائق ونرجع معاكم نرتاح شوية. عندي هنايا السميده، ندير عليها شوية ديال الكوك باش ندير الحرشات ديالي. انا غنديرهم في الفران. عندي الطاوه ديال الفران درت فيها هاد ورق الطبخ. من بعد ما ارتاحت لي الحرشه ديالي، دابا انا غنقرصها. بسم الله، نديرها في الطاوه ديال الفران. بسم الله. الحريشات كيجيو ساهلين واقتصاديين، كيجيو لذاذين بزاف، كيجيو هذيك مشقين. هانتوما كتشوفوا انا الحرشه ديالي كنتم، غنشعل الفران يسخن مزيان وغنديره. الفران ديالي دابا سخن، انا غندير الطاوه ديالي باش طيب مزيان. ونخليكم معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا الحرشه ديالي كي جاو تبارك الله، جاو فنين، جاو غزلان تبارك الله، جاو مشقين محمرين. هانتوما كتشوفوا السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي كي جاو مشقين، جاو تبارك الله مقرمشين. هانتوما كتشوفوا. إذا عجبكم الفيديو ما تنساونيش وما تبخلونيش ب les likes ديالكم، انا محتاجه للدعم ديالكم. انا غنقسم معكم وحيده. شوف كي جاو تبارك الله، هانتوما كتشوفوا على القرب، جاو فتيين وجاو مقرمشين، جاو لذاذ بنان بزاف. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش التعاليق ديالكم زوينة، وكنشكركم بزاف اللي خارج ارض الوطن داخل ارض الوطن متبعيني، وكنقرا التعاليق ديالكم والله الا كنفرح وكيعجبني الحال. شكرا لكم بزاف، كنشكركم بزاف.